سلام غزالات، كي بقيت مع صحة أموركم هانية في أمان الله. اليوم جبت لكم حبيباتي واحد الكيراتين ديال الناس الدراويش اللي ما عندهمش باش يديروا كيراتين ولا بروتين. هاد الترطيبة هادي البنات راها بحال اللي ديري شي كيراتين ولا بروتين وعاد حسن، والله العظيم كتخرج لك الزغبة لامعة وفي نفس الوقت كتدوم لك واحد المدة. يمكن لك تعومي في البحر، يمكن لك ديري اللي بغيتي، ماشي بحال الكيراتين ما يمكنلكش تعومي في البحر، ما يمكنلكش بزاف د الحوايج ديري. المهم حبيباتي، هاد هو لاستخال راها غزاله يا البنات، وغادي الا تبعتوها بلي زيتاب اللي قلت لكم ان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم، في نفس الوقت غادي تعطيكم واحد الريزولطا اللي هي زوينه. هادي الا خليتوها واحد المده بزاف ولا قربتوا لها جدر، راه البنات كتقرع الشعر. فهمتوا؟ خصكم تضبطوا الوقت وفي نفس الوقت تضبطوا الطريقه اللي غادي نوريكم كي ديروا استعملوها. بالنسبه لهاد الويله البنات، استخال خصكم ما تفوتوش الساعه الا ربع، الشعر ديالكم ما تفوتش الساعه الا ربع بالخدمه ديالها بكلشي ديالها، ما تفوتوهاش. ماشي تقولوا حقا نخليها واحد ساعتين باش يرطب لي شعري، الا خليتيها ساعتين باش ترطب لك شعرك عرفتي شعرك راه غيقرع كله. المهم هي مزيانه وفي نفس الوقت خصك تضبطي الوقت ديالك وصافي، هادشي اللي كان، ما تخافي من حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت غادي تخرج لك النتيجه اللي هي زوينه. بالنسبه هاد ويلاستخال فيها استخات فيها جوج ديال الانواع، فيها الفوغ وفيها العاديه. كاينه سميتو القويه وكاينه العاديه، بحال دابا على حسب الزغبه ديال الشعر ديالك. الا كانت مجعده بزاف حرشه غادي تاخدي قويه، بحال دابا مشوكه بزاف وهذا غتاخدوا القويه. الا كانت بحال دابا شي شويه حررتي واحد شويه هكايا غادي تاخدي غير العاديه. المهم ما علينا حبيباتي، غادي تقبطوا هاد الويله. غنوريكم شنو وسطها. انا راني ديجا درتها ونوريكم الطريقه كي ديروا تحلوها. هاد الطريقه اللي غادي تحلوها يا البنات، غادي تقبطوا بحال دابا غادي تقطعوا من المقص من هنايا، تقطعوا بالمقص من هنايا وغادي تكوتكي من هنا، وغادي بحال اللي غادي تصوطوا باش يهبط لك داك الخليط كله، غادي يهبط لك. ما كيبقى فيه حتى شي حاجه. هانتوما بعض المرات ملي كنبزطوا بحال هكا الطريقه كنديروا هذه كنخليو نصها تما. اللهم ديروا هاد الطريقه هذه، ما غادي تخليو حتى فرتوته هنايا. فهمتوا البنات؟ المهم ما علينا، غادي نديروا نبعزوا داكشي في الطويصه ديالنا، ومن بعد غادي نقبطوا زيت العود. غادي تقبطي واحد نص كاس ديال زيت العود. الا درتو جوج غتقبطي نص كاس ديال زيت العود. ما درتيش جوج ديري غير لاروب هذا 4 كاس. بحال دابا الا درتي وحده ديري 4 كاس، الا درتو جوج ديروا نص كاس. المهم خلطي مزيان زيت العود، خلطيها مزيان. من بعد غتقبطي خصله بخصله، غتبداي من التالي ديال الشعر ديالك ماشي من الاول. اتونسيون، حيت الا بديتي من الاول عرفي راسك راه مشالك الشعر ديالك. على ما توصلي للتالي تيكون القدامي راه، حيت البلاصه الفوقانيه عندنا سخونه بزاف ودغيا كتقبط فيها، يا صباغه يا ترطيبه اي حاجه. المهم هي نخليوها هي الاخر القدامي، الشعر القدامي هو الاخر غنخليوه. وغادي نقبطو خصله بخصله حتى نساليو الشعير ديالنا كامل. ومن نوصلوا للقدام كذلك ومثال نجبدو. غتبقاي تجبدي خصله بخصله. وفي التالي ملي توصلي للقدام ديال الشعر ديالك غتقبطي المعلقه. انا نوريكم كيفاش الطريقه. هانتوما الغزالات ديالي انا بعوض المشطه، حيت كاين اللي كيدير المشطه الرقيقه، انا كنستعمل هاد المعلقه. وتقبطي الزغبه بحال دابا الزغبه هي هادي. هانتيا هكا تهبطي بحال اللي غادي ديري المشطه الرقيقه. انت غادي تستعملي سميتو، غتضربي بهذا ديال المعلقه. هادي يا البنات كترد الزغبه معتبره، جربوها وردوا عليا الخبر. بهذه ديال المعلقه فعوض المشطه الرقيقه ديروا هذه ديال المعلقه، هذه هي اللي تخدموا بها. وكما تعرفوا القدامي كيكون التدريج، وضربوا مزيان داك الدروج ديال القدام هكايا. ضربوا مزيان وجمعوا الشعير ديالكم كله وديروا واحد البلاستيكه، خليوه واحد المده ديال واحد شويه ميم با. الا ساليتو شعركم بحال دابا قبضتو واحد نص ساعه ديال الخدمه، غتخليه واحد ربع ساعه لا غير ولا قل، ثلث ساعه كاع.
على ما تدخلي الحمام الدوش ديالك هكا، على ما توجدي المياه ديالك غسلي شعرك، حيتاش هي ما خصهاش الوقت بزاف. هما كيقولوا ساعه، انا كنفضل بانكم ديروها في نص ساعه، في نص ساعه تغسلوها، حيتاش مع هذه ترطيبه مزيانه. ولكن في نفس الوقت خصكم دغيا تغسلوها، حيتاش سميتو ما خصهاش الوقت بزاف. تخدميها دغيا بالزربه، على الاقل نص ساعه تكوني ساليتيها وتجلسي واحد ثلث ساعه صافي. غديري واحد البوني ديالك في الشعير ديالك ولا بلاستيكه اي حاجه عندك، غديريها في الشعير ديالك وغادي تخليها واحد شويه على ما يسخن وتغسليه. وانتم كديروا تديروا بالماء سخون وانتم كتدلكوا عاوتاني، نتوما كتكبوا على الشعير ديالكم ما سخون وانتم كتدلكوا هكا باش يخرج لكم زويون. من بعد البنات من نغسلوا الشعير ديالنا ما نديروا لا شامبوان لا والو. في الغسله الاولى ما تستعمليش نهائيا شامبو، نهائيا شامبو. غادي ديري الديميلور، ها هو الديميلور اللي تيكون معاه هو هذا، وهذا الديميلور اللي كيكون معاه ها هو. انا راني درت فيه النص، ها هو الديميلور. وهذا كيفتح البنات الزغبه. بالنسبه للناس اللي دايرين ليماش راه كيفتح الزغبه مزيان، كيزعرها. الزغبه اللي كتكون بحال دابا كيكون عنده الزغبه هكايا، داك الناس اللي عندهم ليماش اورانج كيرجع بيض، هذا كيفتح الشعر. المهم بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر ديال فيه لاماش يجلسوا واحد الشهر عاد. بحال دابا الا كنتي درتي لاماش جلسي شهر عاد ديريها، وديري العاديه ما ديريش القويه، حيت الزغبه ديال اللاماش كتكون سونسيبل بزاف، حساسه. عندك اللي كيكون صابغ شعره بزاف والناس اللي عندهم لاماش، اما اللي كيصبغ شعره مره بحال دابا هكا مره في شهرين 3 شهور ماشي مشكل يدير القويه. ولكن اللي كيصبغ ساعه شعره بحال دابا كاين اللي عنده الشيب ساعه كيصبغ الشعر ديالو من 15 يوم ل 15 يوم كيقدر يصبغ الشعر ديالو، هذا كيدير غير العاديه. الناس اللي عندهم لاماش يديروا غير العاديه عندك وديروا القويه، حيت الزغبه كتكون حساسه بزاف بداك الاكسجين اللي كيديروا لكم. وهكايا غادي ديريها غادي تولي لك ديك الزغبه بحال البلاستيك. المهم من الاحسن ديروا غير العاديه وجلسوا شهر، بحال دابا اللي دار ليماش يجلس شهر وعادي يدير سميتو ترطيبه. بالنسبه كما قلت لكم البنات الشامبو ما تدوروش نهائيا في النهار اللي غادي تصوبوا فيه الترطيبه، ما تدوروش فيه الشامبو نهائيا. من بعد دير الديميلور ديالك وتخلي واحد 5 دقائق وغسلي الشعير ديالك. ومن بعد ما ديريش بروشينغ سيمانه ما ديريش بروشينغ باش تخلي الزغبه ترتاح، حتى الزغبه ملي كتعطيها الترطيبه كتسميتو كترطب بحال اللي كتهرى، فهمتي. من بعد خصها واحد السيمانه على هكايا باش تسميتو كتعطيك واحد الزغبه اللي هي قويه ومزيانه. ديري لها بحال بواحد سميتو راني بارطاجيت معكم داك السيروم ديال الكيراتين زويونه البنات بحال دابا هكايا. هانتوما صوبتوها غادي دهنوا شعيركم غديروا باتشا غادي يخرج بحسن من دايرين شي كيراتين ولا شي حاجه. ومن الاحسن الواحد داك البروشين بزاف وداك البلاك بزاف راه غير كيشوك الشعر وكيطيح الشعر. اللهم من ديري ترطيبه ريحي الزغبه ديالك واحد 15 يوم اصلا غادي تكون زوينه بلا ما ديري لهادي ديري سميتو هذا باتشا وصافي بحال اللي راكي دايره عم الله شنو دايره. وهذه قسما بالله الا فنه هانتوما غادي ديروها وغادي ترحموني عليها. بالنسبه للستيليست وياكو ديروها ستيليست وخاصه ديك الحمراء، اما د لافوكا مزيانه. ستيليست الحمراء بعدوا منها نهائيا البنات، اللي قال لكم راه مزيانه ما تحتاجوش ديروها، انا راني جربتها حالتها ستيليست لافوكا زوينه بزاف. عندك ويلا استخال كلاط حتى هي حالتها البنات بعدوا من عندك كلاط. عندك سميتو اشنو واحد السميه اخرى ما بقيتش عاقله عليها بالضبط. المهم كلاط وسميتو ستيليست الحمر، هادو بجوج بعدوا منهم نهائيا. عندك ويلا استخال، عندك هذاك ستيليست ديال لافوكا حتى هي زوينه. هادو جوج لا غير. كان شحال هادي داك اوكخول، ولكن اوكخول كيصلح للناس اللي عندهم شعرهم بزاف حرش بزاف. انا كننصحكم بهاد الجوج. وفي نفس الوقت هذيك الترطيبه اللي بارطاجيتها معكم ديال اكستونسو زوينه بزاف البنات حتى هي. المهم على حساب كل واحد وجيبو. هادي قسما بالله الا كتخرج احسن من الكيراتين ولا البروتين. لا طبقتيها بهاد الطريقه اللي قلت لكم ما تعداوش نص ساعه الخدمه. وغير هاد ديروا واحد البوني جلسوا واحد شويه
وعاد سميتو جلسوا واحد هكايا واحد ثلث ساعه وغسلوا شعيركم. النهار الاول ما ديروش الشامبون نهائيا، تتغسليها المره الثانيه عاد ديري الشامبون ديالك. وهادشي اللي كاين حبيباتي. ومن هذا بلا ما شامبون ولا والو غادي تمشطيه تغسليه مزيان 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 صافي، غادي تحيد منه داك هذا. حقا يقولك داك الزيوت يبقى لي داك الزيت في راسي والترطيبه تبقى لي في راسي، ما كيبقى حتى شي حاجه، غير غسليه مزيان مزيان مزيان. ومن بعد ديري هاد سميتو هذاك بحال شي كريم كديريه في الشعير ديالك، خليه واحد هكا 5 دقائق وغسليه بحال اللي راكي سميتو دايره الديميله. كيهبط الزغبه كتهبط وانتم غادي تحكموا، غادي ديروها وغادي ترحموني عليها. انا كنبارطاجي معكم الحاجه المزيانه، كل ما كنت كنبارطاجي معكم شي حاجه اللي مزيانه غادي نحط كل نهار دي فيديو باش ينعمر القناه ديالي وصافي. ولكن الانسان خصو يدير شي حاجه اللي غادي ترحم عليها، ماشي يدير شي حاجه اللي يقولك وصفه ما حالت حالها ما هادي ما هادي. اللهم الانسان يدير شي حاجه اللي ترحم عليها. انا كنقول لكم ديروا هادي بعينكم مغمضين. غزاله البنات الناس اللي عندهم شعرهم حرش ولاقين صعوبه، بحال دابا كل نهار بروشين كل نهار بروشين باش تبين شعرها بانها رطب، ديري هادي وغادي تهني ان شاء الله. كما قلت لكم البنات الناس اللي عندهم لي ميش ما يديروش هادي، يديروا العاديه العاديه وصافي. وبالنسبه بحال دابا الناس اللي بحال دابا عندهم داروا لي ميش وتشوك لهم الشعر ديالهم بزاف وخصهم يجلسوا واحد الشهر باش عاد يديروا ترطيبه، حيت الناس اللي عندهم لي ميش ما يديروش ترطيبه حتى دوز الشهر. اللي عنده عاوتاني شعرو مصبوغ ساعه ساعه كيصبغهم على حساب الشيب، يجلس واحد الشهر وعاد يدير هذا سميتو يبقى يصبغ. بحال دابا الا غادي يديرها يجلس واحد الشهر وعاد يدير هذه، ومن بعد يدير موراها الصباغه يجلس عاوتاني واحد شويه شي سيمانه هكا وعاد يدير الصباغ. المهم حبيباتي اللي عنده لاماش وهذا تيقول غادي نبقى نقص شهر وعاد هذا، انا نعطيك واحد على ما تقضي هذيك الايام ديال الشهر. المهم حبيباتي غادي تاخذوا الزبده غادي تاخذوها وتخلطيها مع اي زيت عندك في الدار. تخلطيها هي بحال هكايا وتخلطيها مع اي زيت عندك في الدار، وغادي ديريها بحال اللي غادي ديري ترطيبه ديال الشعر. بحال دابا ديري فيها زيت اللوز، زيت الكوكو، شي سيروم عندك زويون كيرطب لك الشعر ديالك. هذا غادي نخلطوهم كلهم غيولي لنا بحال شي كريم وغادي نطبقوه في شعرنا. غادي نديرو خصله بخصله خصله بخصله بحال اللي غادي نديرو الترطيبه كذلك. ومثال غادي نضربوه بمعلقه هكا القدامي، داك القدامي اللي تيكون مشوك حتى هو غادي نضربوه مزيان مزيان ونديرو واحد البلاستيكه ونخليوه 3 سوايع 2 سوايع شحال ما قديتي تخليه راه مزيان. الزغبه كتلين وكتنزل. وخاصه اللي عندهم لي ماش مشوك راه هاد الوصفه هادي غادي ترحموني عليها، ديروها ان شاء الله وغادي ترحموني عليها. بالنسبه للناس اللي كيخافوا من الترطيبه كذلك ومثال كاين اللي كيقول لك حقا نمشي نديرها غادي طيح لي شعري غادي الا عرفتي كديريها ديريها، ما عرفتيش كديريها حبسي. حيت هي الا مشيتي تعديتي الوقت القانوني ديالها بحال دابا كاينين شي وحدين مساكن الله يهديهم بحال دابا ما كيكونوش عارفين مساكن كيقول حقا نزيد واحد نص ساعه باش يرطب لي الشعر. لا الا زدتي نص ساعه راه غادي تنزل لك الزغبه كامله. ومن تكونوا كتخدموها حاولوا تبعدوا الفروه ديال الشعر ديالهم الشعر ديالكم على الاقل واحد شويه. بحال دابا هكايا غادي ترطبي غتخلي واحد شويه ما بين هذا البوماد وما بين الفروه ديال الشعر ديالك ضروري باش ما يطيرلكش الشعر. راه زوينه وفي نفس الوقت خصك تحافظي على الخدمه ديالك ديري تخدمي الترطيبه. وكاينين دي فيديو بزاف البنات دايرين فيديوهات بارطاجينهم كيفاش الطريقه ديال العمل ديالها. انا بعدا وصلت لكم واحد لي ميساج بان هذه راها زوينه وزيدوا بحثوا عليها وراكم تعرفوها بانها راه زوينه. ومي غادي ديروها غادي ترحموني عليها حتى ثمنها جد مناسب وفي نفس الوقت الريزولطا ديالها اقسم بالله الا زوينه. انا درت البروتين ودرت الكيراتين ولكن الشيء هذا صدقت لي حسن حيت الكيراتين كاين اللي كيجيه مزيان كاين اللي كيديروا له شي برودوي اللي هو زوين وكيهبط له الزغبه، وكاين اللي كيديروا غير داك البرودويات عاديين ما فهمتي كل على حسب كل صالون والضمير ديالو. كاين اللي كيدير شي حاجه مزيانه كيترحم عليها، كاين اللي تيدير غير داك الشيء عشوائي راه سميتو كيضيع على الفلوس وفي نفس الوقت لي كليون كيدايو عليه. المهم ما علينا حبيباتي، انا وصلت لكم
لو ميساج بان هذه راها زوينه بزاف بزاف البنات. ووريتكم الطريقه كيديروا تخدموها، وريتكم شنو ديروا مع زيت العود. ضروري ديروا مع زيت العود وتخلطوه مزيان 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 وتطبقوه في شعيركم كما قلت لكم. وفي نفس الوقت خليه واحد البلاصه هكايا، واحد سميتو ما بين الزغبه والفروه الشعر واحد شويه ديال ليسباس باش ما تقيسيش الفروه ديال الشعر ديالك وطير لك الزغبه من الجدر. المهم حبيباتي كنتمنى من الله طبقوها وتردوا عليا في لي كومونتير وتشوفوا الريزولطا اللي غتكون زوينه ان شاء الله يا ربي. اغلبيه البنات تبارك الله عليهم دابا كيعرفوا يصوبوا الترطيبه، وهذا ما كيعرفوش اين ترطيبه اللي غادي توالمهم وشنو هي الترطيبه اللي خاصهم ياخذوا وبزاف الحوايج. المهم انا عطيتكم حبيباتي بعض النصائح ديال الترطيبه ديال هاد ولا سترات. راها زوينه بزاف بزاف البنات، وراها كانت تقطعت واحد المده، تقطعت شي عام وهي مقطوعه. كون ما كانتش مزيانه راه ما غاديش تقطع. ودابا رجعوها عاوتاني، وكنتمنى من الله ديروها وترحموني عليا حبيباتي، والله يعرضكم بالسلامه. كما قلت لكم بالنسبه للناس اللي كيخافوا يديروا ترطيب يديروا غير الزبده، اي زيوت عندهم يخلطوها ويطبقوها في الشعر ديالهم، يديروها بحال الترطيبه، وان شاء الله غادي تخرج لكم واحد الريزولطا اللي هي زوينه. وبالنسبه للناس اللي عندهم لي ميش راه تطلق ليهم هاد الوصفه هذه بزاف بزاف حبيباتي. يلا العزيزات بلا ما نطول عليكم، الله يعاونكم، الله يعرضكم بالسلامه في وصفه جديده ان شاء الله، فيديو جديد ان شاء الله.